دابا منين دخلت la page بديت كنشوف خويا هادشي اللي كتقول انت. تحياتي لك من المراة مغربية اختك، عندي 60 سنة. كنفتخروا بك كرجل شهم، وعندك واحد المصداقية، وعندك واحد ما نقولش انا جرأه، عندك واحد الغيرة على على بلادك، ولكن في الاول على الدين ديالك وعلى قلة الايمان اللي كيديروا هاد الناس هادو. انت في الصدارة ديال الناس. وقيلا مني بديت كنسمع لك الفيديوهات ديالك لقيتك ما كتخاف حتى من حد من الله سبحانه وتعالى، واللي كيدير هذا الشيء هذا غير اللي كيخاف من الله سبحانه وتعالى. لحقاش انت تريد وانا اريد والله يفعل ما يريد، ولكن الله سبحانه وتعالى كيقول لنا نتحركوا ونحيدوا المنكر، ماشي نبقاو نقولوا اضعف الايمان بقلبنا. لا بقينا هكاك راه الامة غتمشي في خراب. طوعتي ودرتي هاد المبادرة كنحييك عليها. الغريب في الامر هو ان داك سيدهم سيدي سيدي، حنا نقولوا مكنسة سيدي سيدي باستهزاء، ماشي بداك المفهوم انه سيد الناس. داك فيسبوكي حر هادي 4 سنين درت له في الواتساب وبلوكاني انا، وعندي الدلائل بلوكاني. علاش؟ المهم باختصار انا ما طالعاش باش غنهضر عليا ولا على هذا. المهم كاين نقولها لك في الواتساب، كاين عندي واحد المرض المهم كيقولوا الناس خبيث، وتزيرت بزاف وكتبت له، قالوا لي ولادي شوفي راجلي داير الكريديات، المهم بزاف ديال الحوايج عليا. درت له في الواتساب قلت له عافاك راه بغيت ندير غير سكانير، راه المرض انتشر ليا، بلوكاني. ها الاول. كنكتب له في la page ما كيجاوبش. اكبر شفار هو هذاك، وزيد عليه الثالث والاول هذه 3 سنين. صيفطوا لي الناس 3 المليون. ابو حمزة نقول سمياتهم ولا بغاو يتابعوني قضائيا انا بوجهي وعندي دلائل. دالي 3 المليون ابو حمزة. علاش؟ هكا يعني في الانستغرام ناض واحد دخل عندي قال لي بغيت نجي نشوفك الحاجة. انا بطبع مسلمين والمغاربة كتفرح ملي كيقول شي حد باغي يجي عندك عادي. جا عندي باختصار ما نطولش عليك دابا نعاود كلشي في الواتساب بالدلائل وكلشي. قال لي بغيت نجي نشوفك، فرحت. جا عندي قول انا كنشوف السيد داير 3 التليفونات ومعاه واحد السيد وديك الساعة انا ما كنعرفش les réseaux sociaux، ما كنعرفش هذا الشيء هذا. المهم بزاف دخلوا عندك للدار، دخلوا عندك للدار. جا عندي للدار، وهو تا هو ولد المحمدية وداير stable زعما بانه راه عندهم الفيرما، وهي حاجة غير واحد بغل في واحد الخلا. المهم من بعد حكموا عليه ب6 شهور دعيته وداك الشيء. المهم هما هذوك اللي كانوا حكموا عليهم في المحمدية ياك؟ اي 6 شهور كان كيسمي راسو مول الحليب. جا انا نيت كمحمد كنوريه وليدي، قال لي راه مع صحابي ديال اوروبا وداك الشيء. قلت انا عادي هي هذيك. بديت كنوري سكاني فين مشيتي يا الحاجة شنو درتي، قلت له المرض راه انتشر مشى للكلوه. المهم ما بغيتش نعاود انا هادشي ديالي هنايا. قال لي المرض هذا وكيهضر معاهم هنا، وانا نقول لولادي هذا واش كيهضر مع هادشي كامل. ديك الساعة مازال ما كنعرفش انا هاد اللايفات بزاف و les réseaux sociaux. قول هو كياكل الناس من بعد عام عاد سقط الخبر بان جايب الفلوس وما عطاهم ليش، والناس صحابهم عطاهم ليا، ومشى عند ابو حمزة وعطاو الفلوس الناس وعطاو كلشي 3 المليون. سقط الخبر ما بعد عام عاد سقط. ابو حمزة دارها في جيبو، دارها هو وياه. منين انا شنو جاب داك السيد؟ واحد السيد من الصحراء قال له عطيني نمرتها، صيفط مسكين الحرقوس والحنه وداك الشيء بلدي. فرحت انا بها عادي. في الاخر دازت عام اخويا وحق الله العظيم وربي شهد على اقول، وانا طلعت بوجه مكشوف باش ما يقولوش كنكذب. دازت عام ولدي المهم كيهضر في الفيسبوك ولا ما عرفت مع ال groupe ديالو، وهي تقول له وحده هذاك السيد اللي جا عند ماماك ها شنو راني كنتواصل معاه وسجلاتو، كان باغي ياخذها في الطاليان غير هو كينصب عليها، حقا با مريض، حقا مات لي بقرا، حقا المهم نعاونوا الناس، حقا المهم ما علينا. قالت له راه كنت معاه في l'appel وعيط له ابو حمزة وعيطات له وحده صيفطات له 60 فري باش يجيبها لامك، وراه قال لها والله لا قبطاتها نخلي انا البقيرات ونخلي هذا، والله لا قبطاتها، وعطاتنا بالدلائل. منين طلعت بدا كيعايرني في les réseaux sociaux، بدا هذا سجلت مشيت للتماره درت ال live من تما كاينه. طلعوا الناس ما كنعرفهمش، منهم هاد السي واحد السيد راه معروف هنايا في les réseaux sociaux، درت به شكاية، درت السيديات كلشي حكموا عليه ب6 شهور. هذا الثاني. الثالث والطمه الكبرى هو ربي فجاء عليا دابا طلعت عندك في هذا المنبر نفضحهم. اسيدي صواب اسيدي كان داير live. هو تا صواب. انا جي نقول لك سمحي لي هادو كاع اللي حيدت بحال انتقمت لك انا منهم ياك. والله الا دابا لا فرحت فرحانة الله سبحانه وتعالى. شوف. انا غنقولها بين قوسين، عندي سرطان، كنقول ماشي خبيث، الخبيث هو البشر، هذا البشر هذا. انا عندي سرطان كنعاني منه، ودخلوا la page وتشوفوا. انا الخبيث هو بنادم. ربي حبيبي، انا باش ما عطل الله، المرض ما كيقتلش و métastase ما كتقتلش. والله ينصر سيدنا ولا لاله سلمى الشريفة، كنمشيو l'oncologie واخا هي فيها، المهم كاين واحد المعاناة، المهم ما علينا. المهم بعدا الاعمار بيد الله والمرض بيد الله والشفاء بيد الله، ياك. ولكن هما اللي داروا هادشي من بعد سنين، 3 سنين هادي ولا 4 سنين، شوف ربي خلاني حياتي غنفضحهم. وبوجودك انت، بوجود هاد الناس النزهه، بوجودك انت، بغيت ربي يفتح لك ابواب الجنة، بغيت ربي يسر امورك، بغيت ربي يخليك دائما تنصر الناس اللي مظلومين، وتحيد هاد الحتاله، حاشاكم بين قوسين، هاد الحتاله ديال المجتمع اللي كيسعى بوجوه الناس الضعفاء، كنا ضعفاء تحت الله، والناس المحتاجين، وكيمشيو ويديروا وداير قال لك السبوع. المهم نكملك على صواب انا هكا في ما ظلمتهمش هادو كاملين. ويلي لا ظلمتيهم، ما عبرتي عليهم، ومازال الناس يبانوا، غير بدا تطلع الناس، قول لهم اللي بغى يقول، اللي بغى يعاود ويقول. المهم هذا صواب، هكا كنديروا les gaz، طلعوا نقولوا، لكن كيبان لي ظريف وكيديرهم شوية، هو يطلعني ديك الساعة ما كنتش دايرها privé، هو يقول لي ديك الساعة كنت ناعسه في الشيخ زايد، تعرف كنخلصوا الفرق ديال الامورتيات. نعم. هو يقول لي انا غدا جاي عند واحد خالتي الرباط نجي نزورك. ايوا الناس فرحوا نجي نزورك. عطاني النمرة في ال live، بلوكاني لا غد لي لا من ال compte لا من كل شيء، شتك ما شتك، بداو الناس كتدخل عندي. لا هو داير فلوس. جا صواب، وقيلا دبرتي على راسك وما صورتيش. عباد الله، انا راه كندير ستوريات ديالي، راه ما جاش عندي. ما تاقوش الان، وربي حبيبي الله يحجبك ويحجب لك الميمه والكرش اللي تخبطتي فيها، اللي طلعت باش نقول هادشي. عباد الله راه ما جاش عندي صواب. هادي 3 سنين هادشي وقع، 3 سنين، وبالدلائل عندي وبكل شيء، وما جاش عندي. خالتي نهضر الشيخ زايد. تظني انت ملي تهاجروا لك دابا بالمرض ديالك غيخرج لما تشي طريفه وما تشوفش بسلامه. وزيد وحده مؤخرا متتبعه ديالي، غير تقريبا هذه شي وقيله جاية شي 8 شهور، صيفطي لي تقت فيها، صيفطي لي الوراق لواحد الجمعية في اوروبا، حتى هي ضربات بك فلوس. صافي ما بقيتش نطلع، هذه 4 شهور ما طلعت على لايفات دابا معاك، خليت لهم الله سبحانه وتعالى كياخذوه. ما بغيتش نبكي، ماشي بغيت نستعطف الناس ولا شي. لا ما كاينلاش نبكي، ما كاينلاش نبكي. كياخذوا لا كياخذوا ضعف ديال الحاجة، كياخذوا مثلا مرض، كياخذوا ضعف ديال الناس وكينوضوا. انا على نيتي صيفط لها الوراق وصيفط لها كلشي، قالت لي راه كاين واحد ال groupe في اسبانيا، راه كاين واحد الجمعية في اسبانيا كتدخل والدلائل. ودابا الطمه الكبرى اللي انا خايفة منها كل نهار كنقول شي حاجة غنلقاها ديالي في الانترنت، انني قالت لي صوري directement هاد الثدي ديالي اللي تنفخ لك والورم فيها وما كتمشيش للسبيطار، وصورت لها وانا عريانه هنايا. هذه هي اللي خايفة انا منها شي نهار يتلاح لي داك الفيديو. قولي لي فاش دابا جاية العامة صيفطات لي ما والو، عرفت بان راه خدات الفلوس على دار. ايوا خلينا لهم الله، والقصه طويلة بزاف، وتحياتي ليك وعزيز وغالي، والله يكثر من مثالك، وبغيت الله سبحانه وتعالى يعاونك على هذا الشيء وتبينهم على حقيقتهم وتحيدهم من الساحة. الله يعطيك الرضا، حيدهم من الساحة. ولكن شكون غادي يعاونك؟ الله سبحانه وتعالى هذه بالطبع، ولكن حتى الناس خصهم يكونوا يد وحده معاك.